السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الفيديو رقم 3 في لا ستابيليزاسيون دو طونسيون. في الفيديو غادي نشوفوا لو كا فاش يكون عندنا لو جينيراتور تيكون فاريابل و لا ريزيستانس ار ال كتكون فيكس. في الفيديو اللي فات شفنا العكس، شفنا ار ال فاريابل و لو جينيراتور فيكس. في هذا الفيديو غنشوفوا او اي فاريابل ار ال اي فيكس. لو كيستيون هو نفس القضيه، غادي نشوفوا فوق او ماكس لا فالور ماكسيمال ديال لو جينيراتور ولا فالور مينيمال ديال الجينيراتور بور كو لو ديود زينر دي غون دي زد هي لو ديود زينر اي اون. يعني فاش تكون يعني فاش تكون لو ديود est représenté ou comme un générateur de tension UZ. يعني on يعني فاش يكون le différent de potentiel entre les deux bornes ديال diode زينر كيساوي UZ. وباش تتحقق هذا الشرط، كيفاش كيتحقق هذا الشرط باش يكون ان لو ديود زينر اي اون، خاص يكون لو طونسيون او بورون ديال لو ديود زينر خاص يكون سوبيريور او ايغال لو طونسيون زينر. هذا هو الشرط باش كيتحقق ان الديود زينر خاص يكون اون يعني كان ريبريزونتي بار ان جينيراتور دو طونسيون اي زد. هذا هو اون. مزيان، هذا هو الشرط. دابا غادي ندوزو غادي نحاولوا اننا نحددوا هاد مين لا فالور مينيمال ديال لو جينيراتور باش يكون لا ديود زينر يكون اون. اول حاجه هو الشرط ان لو طونسيون يو تي اش خاص يكون سوبيريور او ايغال اي زد. يعني لو طونسيون يو تي اش يعني لو طونسيون بورن ديال الجينيراتور ديال لو ديود زينر. وكيفاش كنحسبوا اون اوتيليزون لا تيوريم دو تيفنين كيف درت في الفيديو اللي فات، ما غاديش نعاودها. سيل فو بلي اللي ما شافش ديك الفيديو يرجع يشوفو، راه وريت كيفاش نحسبوا هاد يو تي اش. اذا مين يعني كتمثل فاش يكون هاد او تي اش ايكالا يو زد. واضحه، يعني فاش يكون اقل فالور يمكن ياخذ هاد او تي اش هي يو زد. هاد هي لا فالور مينيمال. وهاد يو تي اش ديجا يعني برهنا عليها في الفيديو الاولاني ان او تي اش غادي نستخدم باش نحدد لو ديفيرون دو بوتونسيال اونتر لي بورن ديال لا ديود زينر. كنستخدم لا تيوريم دو تيفنين ولقيت ان ار او تي اش كتساوي ار ال سور ار ال بلس ار فوا او مين est égal à UZ. علاش درت هنا او مين؟ يعني نورمالمون غدير او، ولكن مادام درنا est égal à UZ فهي لا فالور مينيمال. هذه هي او مين وهذه هي لا فالور اللي باغيين حنا. اذا او مين est égal à UZ مضروبة في ار بلس ار سور ار. اذا هذه لا فالور مينيمال ديال لو طونسيون اللي من خلالها غادي يكون هاد لو ديود اون. غيكون اون يعني يكون il peut se représenter comme un générateur de tension UZ. مزيان. دابا كيفاش نحددوا لا فالور ماكسيمال؟ دونك لا فالور ماكسيمال اي ديتيرميني ا بارتير دو اي زد ماكس. حيت الصانع ديال لا ديود زينر دائما تعطيك واحد لا فالور بي زد ماكس، لا فالور ماكسيمال دو بويسونس دي سي بي. وهاد لا فالور ماكسيمال دو بويسونس دي سي بي كتساوي اي زد ماكس مضروبه في اي زد. و اي زد ماكس كتساوي بي زد ماكس sur IZ. هاد او ماكس يديتيرميني à partir de IZ max. يعني خاصني نلقى علاقة ما بينات او ماكس و IZ ماكس وصافي، وغادي نلقى هاد لا فالور ماكسيمال ديال لا طونسيون. لا فالور ماكسيمال ديال لا طونسيون اللي يمكن يعطيها لنا الجينيراتور باش يكون لا ديود يكون اون، يعني يكون capable de se représenter comme un générateur de tension IZ. كيف كنعرفوا ان اي ار من خلال الشيما. دونك هذا اي ار، هذا اي زد وهذا اي ال. اذا اي ار كتساوي اي زد بلس اي ال. اي ار كتساوي اي زد بلس اي ال، يعني اي ار ماكس كتساوي اي زد ماكس بلس اي ال. في الفيديو اللي فات كانوا اي زد و اي ال هما اللي كيتغيروا. في هذا الفيديو هذا غتكون عندنا اي ار و اي زد هما اللي كيتغيروا. اذا كان اي زد ماكسيمال و اي ال راه كونستون اللي كتساوي اي ال سور ار ال كتساوي اي زد سور ار ال، يعني ان اي ار غيكون ماكسيمال. مزيانه مفهوم هادي؟
اذا اي ار ماكس كتساوي اي زد ماكس بلس اي ال، حيت اي ار كتغير كذلك اي زد حتى هي كتغير. غادي نرجع لهنايا وغادي ندير لا لوا دو يعني لا لوا دي مايل هنا، وهذا هو لو سونس. يعني شنو عطيني او ماكس لا فالور ماكسيمال ناقص اي ار ماكس مضروبه في ار، هذه هي لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس ار، ناقص يو زد. هاهي من هنا دونك هاهي او ناقص اي ار ماكس فوا ار، مادام هنا درنا او ماكس دونك هنا ار غيكون ماكسيمال مضروبه في ار ناقص يو زد. يو زد هو اللي يكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود زينر. فاش تيكون اون تيكون لو طونسيون او بورن ديالو كيساوي يو زد. اذا او ماكس ناقص اي ار ماكس مضروبه في ار ناقص يو زد ايتيغال زيرو، يعني ان او ماكس غتكون كتساوي اي ار ماكس فوا ار بلس يو زد. دونك هادي هي لا فالور ماكسيمال ديال لا طونسيون اللي يمكن يعطيها لنا الجينيراتور باش يكون لا ديود زينر يكون اون. يعني من هنا يمكن دونك هنا قلنا كاين علاقه ما بين او ماكس و اي زد ماكس. كاين هنا هي اي ار ماكس غنعوضها بهادي هي اي زد ماكس بلس اي ال، و اي ال عارفين لا فالور ديالها هي يو زد سور ار ال، غيكون عاطيك يو زد غيكون عاطيك لا ريزيستانس ار ال، و اي زد ماكس لا كان عطاها لك ديريكتومون مزيان، ما كانش عطاها لك ديريكتومون يكون عاطيك هاد بي زد ماكس ومن خلالها غادي تحسب اي زد ماكس. اذا هذه هي لا فالور، هذه هي لا فالور ماك يعني لا فالور ديال او ماكس، يعني لا فالور ماكسيمال اللي يمكن يعطينا الجينيراتور باش يكون لا ديود زينر او يكون لا ديود زينر اون، وهذه هي لا فالور مينيمال باش يكون لا ديود زينر يكون تا هو اون. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. لا جاكم هادشي مزروب، حاولوا انكم تعاودوا الفيديو باش تفهموا اكثر. اي ميرسي.